الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ نزلت النهارده السوق، عملت تسويقة رمضان. كل سنة وانتم طيبين وبخير وبسعة وسعادة يا رب. يا رب يجي علينا وعليكم رمضان واحنا مبسوطين ومتهنيين ومجبورين الخاطر يا رب العالمين. اقول لك انا جبت ايه النهارده من السوق، واقول لك كمان الاسعار بتاعت السوق النهارده عامله ازاي. نشيل الحاجات الكرنبايه دي الاول وتعالي نبتدي الفيديو بتاعنا ونشوف سعر الفراخ البيضاء كان عامل ازاي النهارده. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه انا جبت 3 فرخات بيضه. سعر الفراخ البيضه النهارده ب 98 جنيه. جايبه الاوزان اللي انا جبتها. جبت الاوزان 2 كيلو او 2 كيلو الا 100. دي الاوزان اللي انا جبتها. تعالي نشوف النهارده بقى الكرنب النهارده سعره كان عامل ازاي. الكرنبايه دي كانت من يومين عامله كام الواحده ب 10 جنيه، بس عشان النهارده السبت ومفيش غير يوم واحد ورمضان يجي، لان الكرنب دوت بتبقى الاكله الرسميه او الراعي الرسمي على سفرتك في اول يوم رمضان. يا رب تاكلوا المحشي في رمضان وانتم مبسوطين ومتهنيين يا رب العالمين. لازم اول يوم رمضان الناس كلها تعمل محشي الاكله الرسمي. فعشان النهارده الكرنبايه كانت من امبارح ب 10 جنيه، النهارده لقيتها ب 20 جنيه. ليه يا عم بتاع الكرنب انت جبت لنا الكرنب كده ب 20 جنيه؟ ده انت كنت بتقول تعالوا اشتروا واحده ب 10 جنيه. قال لي قبل خلاص الجنيه عام. والله العظيم احنا اللي عمنا في ميه البطيخ لما شربنا ميه، لما بطننا بقللت كده. بجد انا شبعت عوم السنه دي، مش هنروح المصيف بقى من كتر العوم اللي احنا عملناه والله. يبقى كرنبايه جبتها ب 20 جنيه. طبعا عشان المحشي انا بعمل محشي تشكيله، ما بعملش محشي كرنب بس كده. زي ما قلت لك بتبقى اول سفره على اول يوم رمضان. لقيت الكوسه النهارده حلوه وجميله الله عليها، لسه جايه من الارض، كانت منوره كده في السوق، منوره كده نور. اهي كيلو الكوسه النهارده ب 12 جنيه. ايوه الكوسه ب 4 جنيه و5 جنيه، او كانت كيلو وربع ب 10 جنيه مثلا. يوم ما تبقى غاليه كيلو الكوسه النهارده ب 12 جنيه. شايفين حلوه ازاي وجميله ازاي. انا ما بحبش اجيب الكوسه بتاعت المحشي اللي هي الكبيره قوي، يعني بتبقى حسب ما انت بتحبي. يعني في ناس بتجيب الكوسه الكبيره قوي دي تحشيها، لا انا بحب اجيب الصغيره قوي، بتبقى طعمه كده وجميله قوي. جبت ايه تاني؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا البتنجان الابيض، ودي سعره مفاجاه النهارده. البتنجان الابيض الكيلو النهارده منه ب 20 جنيه. ايوه ب 20 جنيه، ما تستغربوش. اللي كان من يومين ب 4 جنيه وكيلو وربع ب 10 جنيه، ولا الكيلو ونص كان ب 10 جنيه. كيلو البتنجان الابيض النهارده ب 20 جنيه. اما تيجي تنقي البتنجان الابيض هاتي البتنجانيه الطريه دي، تبقى سهله معاكي في اللي تقوريها، وكمان تبقى زبده كده في قلب بقك وانت بتاكلي. اهو انتظروني في رمضان ان شاء الله هعمل لكم اكله محشي في منتهى الجمال خطيره باذن الله تعالى اهو. وما تنسيش تاخدي لايك كده، تديني لايك وتاخدي جوله في قناتي، واول مره تشوفي القناه اشتركي فيها ان شاء الله. اهو كيلو البتنجان الابيض بكام؟ ب 20 جنيه. طبعا جبت كمان معايا هنا فلفل. كيلو الفلفل الاخضر ب 20 جنيه. اهو نص كيلو جبته ب 10 جنيه. اهو بس طعمه مسكر قوي على فكره والله العظيم. تعالي نشوف بقى هنا البصل. كيلو البصل الاحمر ب 30 جنيه. البصل الابيض دون الكيلو منه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ب 12 جنيه. اهو انا جبت بصل احمر عشان خاطر السلطات، لما نشوي فراخ مثلا او تعملي سلطه الطحينه وبتقطعي بصل كده تعمليه بالسماق، هو دون بتاع السلطه، لكن ده بتاع الاكل. كيلو منه ب 12 جنيه، بيبقى دهب وجميل قوي في قلب الاكل وبيبقى مسكر. لما تيجي تنقيه بينقي البتاع دي، يعني البصلايه اسمها ايه؟ البصلايه اللي هي المدوره. هي بتبقى حلوه قوي وجميله قوي على فكره في الاكل، لكن دي بتاع السلطات والكيلو منه ب 30 جنيه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جبت معايا هنا رز اهو. كيلو الرز النهارده بواحد و30 جنيه اهو. ما شاء الله. يعني جبنا النهارده معانا مجنونه يا طماطم، مجنونه يا طماطم، مجنونه يا طماطم. كيلو الطماطم النهارده ب 8 جنيه. حلوه وسعرها حلو الحمد لله. يا رب تفضل كده على طول ما تتجننش، وتبقى ب 20 وب 25 جنيه، لان مفيش بيت بيستغنى عنها. ولو عندك مكان هاتوا فرزي. بصراحه لما يكون موجوده في قلب الفريزر الواحده بتكون مطمنه ومش شايله هم حاجه. اهو كيلو الطماطم زي ما قلت لك ب 8 جنيه. معايا هنا الجزر اهو، حلو وسعره حلو قوي اهو. عشان لما تيجي تعملي في رمضان كده برتقال بالجزر، وهعمله لكم ان شاء الله باذن الله تعالى، بيبقى طعم قوي عصير البرتقال في اللي هو بالجزر. كيلو الجزر ب 5 جنيه اهو. حلو وسعره جميل ومعقول الحمد لله. معايا هنا خيار، جبت كيلو الا ربع من الخيار ب 15 جنيه. لان كيلو الخيار ب 20 جنيه اهو.
بتبقى خياره ناشفه وحلوه كده ومسكره. بيبقى في خياره تانية غامقه وطريه كده، انا ما بحبهاش، انا بحب اجيب الخياره اللي زي دي اهو. الكيلو منه ب 20 جنيه. تعالي بقى نشوف الخضره بتاعتي المحشي. معايا هنا خضره تشكيله للمحشي. انا بحب اجيب خضره المحشي بكتر في الشبت والكزبره، ما بحبش احط بقدونس طبعا، ودي بتبقى حسب رغبتك انت. وكل ما تكون الخضره بتاعت المحشي كتير والطماطم كتير بيبقى طعم قوي زي السكر اهو. بحب اجيب الخضره اللي هي التشكيله الكتير دي. ربطه الخضره النهارده بجنيه الحمد لله، ده كان جه عليها ايام كانت الربطه ب5 جنيه اهو. جبت هنا تشكيله اهو من الخضره، الربطه زي ما قلت لك كانت بجنيه. البرتقال جبت كيلو البرتقال ب 12 جنيه ونص اهو. الموز كان برضو ب 12 جنيه ونص، ب 12 جنيه ونص اهو. معايا الليمون النهارده كان عامل 25 جنيه ونص كيلو ب 12 جنيه ونص، بس دول ب 10 جنيه عشان ما كانش معايا ال 2 جنيه ونص فكه، فبقى شايل كام ليمونه كده منه. جبت هنا شويه بهارات اهو، بهارات خلطه الكفته اهي. كان الكيس ب 10 جنيه بس عليه عرض عامل لك الكيس ب 9 جنيه، يعني هم خصموا جنيه. حلو قوي، بضيفها على الفراخ المشويه على فكره، بتبقى مخليها زي بتاعه الحاتي بجد، بتبقى حلوه قوي قوي. اما بتجيبي البهارات بتاعه الفراخ وتحطها في الفراخ المشويه، لا هاتي دي وحطها على الفراخ المشويه وانا هعملها معاكم ان شاء الله، بتبقى طعمه قوي قوي اهو. الكيس ب 9 جنيه. جبت برده فراخ بهارات فراخ برده. جبت حبهان، جبت كمون، جبت فلفل اسود. البهارات دي اساسيه موجوده في اي مطبخ، ما نقدرش نستغنى عنها. تعالي بقى هنا عايزه اوريكي حاجه مهمه قوي. جبت هنا لما قلت جبت مرقه دجاج، وكان في مرقه دجاج تانية بس انا مش فاكره راحت فين. هتلاقيها موجوده في كيسه من الاكياس دهيا برده. هي راحت فين؟ او ممكن تكون لسه في الشنطه اهي برده اهي. جبت برده مرقه دجاج اهو. تعالي بقى اما اوريكي الفول اللي هو التدميس اهو. هوريكي الفرق بين الفول التدميس، يا رب الاقيه موجود. بسم الله الرحمن الرحيم. معلش ثانيه واحده بس كده، انا عايزه اوريكم حاجه عشان تاخدوا بالكم منها لما تيجي تدمسي الفول. انا بنقيلك بس لان كنت جايبه لك انواع الفول اللي في السوق، واقول لك نوع الفوله كويسه عن الفوله اللي مش حلوه في التدميس، عشان لما تيجي تدمسيه ما تزعليش وتقولي لا طلع مش حلو اهو. جبت هنا معايا هنا نص كيلو من الفول، ده فول بلدي اهو. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله اهو. بصي كده من الفرق، ده فوله بلدي وده فول انجليزي اهو. شايفه الفرق عامل ازاي؟ وفي نوع فوله تانية اللي هو الفول المستورد، بيبقى شبه البلدي كده، بس بيبقى مدي على لون بنفسجي كده من الطروف دول اهو. دي فوله بلدي ودي فوله انجليزي. شايفه الفرق عامل ازاي؟ ده الكيلو منه ب 48 جنيه وده الكيلو منه ب 44 جنيه. طب نقول احسن في التدميس الفوله البلدي طبعا. الفوله البلدي بتبقى زي الزبده، ولما بتدمس بتلاقي الفولايه بقت قد عقل الصباع كده اهو، والله العظيم بتلاقيه زي الزبده وما تحسيش ان في قشر خالص، ما تلاقيش في قشر كده. هو بصراحه البلدي يوكل يا جماعه، وتلاقي كده الفولايه محمله لحم كده وما فيش فيها قشره وزي الزبده وبتكبر كده بتبقى قد صبع. لكن الفوله الانجليزي ما هيش حلوه في التدميس خالص. الفوله الانجليزي بتبقى صغيره زي ما هي كده، ما بتكبرش وبتبقى غامقه، وكمان بتبقى كلها قشر. بتحسي كده وانت لما تيجي تاكليه اكنه كله قشر، بتحسي بالتخانه بتاعت قشر الفول حتى لو انت سبتيه يومين يتدمس برضك بتحسي ان هو كله قشر، ما تحسيش كده بلحم الفوله فيها، ما هياش ملحمه خالص. شايفه الفرق عامل ازاي؟ مع ان الفرق منه مش كتير اهو، بس ده احسن اهو. شفت الفوله دي من الفوله دي اهو. فانت تجيبي الفوله البلدي احسن، بتبقى طعمه وجميله. جبت طبعا عدس عشان ادمس فيه بيديله طعم حلو قوي. وجبت هنا فول مدشوش. دي الحاجات دي لما بتضيفيها في الفول بتخليه طعمه حلو وجميل قوي. دي كانت تسويقه النهارده بتاعت السوق قبل رمضان. يجي علينا وعليكم متهنيين يا رب، كل سنه وانتم طيبين وبخير وبصحه وسعاده. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله ان احيانا ربنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.